اهلا بكم من جديد في تيتك. انا اسف طبعا على الصوت والحاجات الكتيره اللي في الباك جراوند، بس يعني احنا عندنا فيديو لازم نعمله. المره انا فوريتكم ازاي ترشوا الكيسه من بره وكل الكلام ده، بس كان لسه فاضل الوش اللي جوه ما اتعملش فيه حاجه تقريبا. في حبه رشوش من الحاجات القديمه بس ما اتعملش فيه حاجه عامه. فاحنا النهارده هنبتدي نعمل الحته الداخليه، تمام، عشان الكيسه كلها تبقى مرشوشه. يعني اللون ما راحش بتاعها، فدي حاجه كويسه. طبعا اول حاجه تعملوها زي ما قلنا كل مره لازم تنظف الكيسه كويس، ما يبقاش عليها تراب عشان تعرف ترش كويس والنتيجه النهائيه تطلع كويسه. ولو جبت رش في الشتاء ده انصحك ان انت تسخن الرش الاول، تحطه تحت الميه السخنه وترجه كده شويه عشان يبقى الموضوع احسن في الرش، يبقى الرش نفسه خفيف ما يبقاش بينقط منك بس. وتبتدي ترش طبعا. زي ما اتفقنا رشات خفيفة جدا. هتلاقي فيه لون اسود باين، ده طبيعي جدا، ما تكترش من الرش في الاول خالص، يا دوبك حاجات خفيفة بس كده. هي ميزة بقى وانت بترش كده ان انت تقدر تقلبها كده للجنب عادي، مفيش اي مشكلة هتحصل. نرش الحتة دي دلوقتي. طبعا في هوا النهارده، فدي حاجه كويسه هتساعدنا ان الانتاج يطلع سريع، تمام، وتقدروا تشوفوا الموضوع على اخر الفيديو من غير اي مشاكل. طبعا كل الكلام ده لو انتوا عايزين كيسه ذهبي يعني. طبعا في ناس اخر تفاعل ما كانش الناس حابه قوي، في ناس كتيره ما حبتش الذهبي، في ناس حبته. طبعا لو عايزين ان احنا نعمل فيديو تاني، او مش نعمل فيديو تاني بمعنى اصح، ان احنا نعمل لون تاني للكيسه، مفيش مشكله عندي. يعني لو حد عايزني كمان اساعده في رش معين للكيسه بتاعته ممكن برضو نعمل كده، مفيش مشكله. نحاول نرشها له، ممكن نجرب الوان تانية نعملها مع بعض، مفيش اي مشكله. احنا دلوقتي هنسيب الكيسه طبعا تنشف شويه. الرش اللي احنا رشيناه ده لازم برضو يقعد شويه يهدى، هنقعد تقريبا نص ساعه ساعه بالكتير. وارجع لكم تاني وماجيكال اديتنج رجعنا لكم تاني ونكمل رش الكيسه. احنا كده اديناها وش، هنديها دلوقتي الوش التاني. الوش التاني هيبقى اتقل سنه. ممكن طبعا تختاروا اذا كنتوا عايزين تعملوا مثلا، ممكن تعملوا وشين كمان. يعني انا هعمل وش دلوقتي، ممكن نعمل وش كمان، وممكن تخليكوا بس بالوشين، بس الوش ده هيبقى تقيل شويه. بس انا بالنسبه لي انا هعمل يعني وش ده تقريبا، وفي وش كمان بس هيبقى وش تاني، التالت ده هيبقى بعديه على طول، مش هستنى كتير. نبتدي. بس يبقى احنا كده رشينا الكيسه بتاعتنا. هجيلكوا، بس احنا الاول هنغطي الكيسه كلها، هنسيبها تنشف بقى. خلاص احنا كده خلصنا. هقفل الكيسه، الظهر بتاعها، هقفل الوش بتاعها، هحط الحاجات بتاعت الزرار الباور والحاجات دي، وهرجع لكم تاني وناخد بقى فيو كامل للكيسه بعد ما كلها اترشت. يعني بس، وهرجع لكم تاني ونشوف بقى المنتج النهائي بتاعنا عامل ازاي. زي ما احنا شايفين كده دي النتيجة النهائية بتاعتنا بتاعت الكيسة.
طبعا لو عايزين تتفرجوا على بقيه الفيديو، احنا صورنا مش صورنا طبعا واحنا بنعمل الكيسه دي، واحنا بنعمل جنابها وظهرها والحاجات دي كلها، وده تاني فيديو ليا وانا برشها من جوه. فطبعا لو عايزين تشوفوا الفيديو القديم انا هحط لكم في الفيديو من فوق هنا كده، هتلاقي فيه زي لينك عشان تدخلوا تشوفوا الفيديو القديم بتاع بنرش الكيسه من بره كده. ممكن تشوفوا الفيديو من لو انتوا بترشوا وانا برش الكيسه من جوه، يعني ممكن تلعبوا عادي مفيش مشكله. ولو عندكم افكار تانية الالوان تانية، عشان ممكن حد ما يعجبوش الذهبي عادي، ممكن نعمل لون تاني مفيش اي مشكله عندي يعني. لو حد عنده كيسه وعايز مستغني عنها وعايز يجرب يرشها لون تاني، ممكن برضو نجرب نرشها لون تاني لو هو عايز، او كيسه قديمه عنده مثلا عايز يعمل فيها بيلد جديد بس محتار في لون وعايزها تترش، ممكن احاول اساعده لو هو في القاهره او في المعادي خصيصا، هقدر اساعده اكتر يعني. بس وشكرا جدا على المشاهده، ويا ريت لو عندكم افكار او عايزين اي حاجه تانية تقدروا تكتبوا لي في الكومنتات اللي انتوا عايزينه، مفيش اي مشكله عندي. واشوفكم دايما على خير.